الحباب، نهاركم زين ان شاء الله. جيت اليوم نديرو مع بعض تحلية بالفريزه. D'accord، راه وقت la fraise. Bon، مازالت غالية بزاف، ما نكذبوش على بعضنا كما يقولوا، elle est encore chère. وشنو كيما اليوم انايا شريت قيس 20,000، ni plus ni moins، 20,000. راح ندير منها تحلية وخليت حبيبات ياكلوهم بناتي هكذاك. Donc كما يقولوا ب une petite quantité تقدروا تخدموا. D'accord، الحاجة الاولى في هاد التحلية واش نحتاجو؟ نحتاجو crème fraîche، نحتاجو poudre chantilly. شوفوا كيما قضيت هذا وين جيت، مازال ما فرغتهاش. Poudre chantilly، جبت عندي علبتين نتاع yaourt Tarteez. Parce que علاش Tarteez؟ خاطرش عنده un meilleur goût، بصح تقدروا تستعملوا n'importe quel yaourt، bien sûr goût fraise puisque حنخدموا ب la fraise. عندي la pâte d'arôme fraise، عندي هنايا كاطو رحيتو، دوك نوري لكم واش من الكاطو استعملت. انا استعملت هذا، رحيت un paquet هكايا، رحيت un paquet. علاش؟ Parce que ما يجيش trop sucré. وهاد التحلية فاش مليحة؟ C'est une crème اللي تطلع rapidement، en plus de ça ماشي حلوة بزاف. D'accord، مليحة في الحلاوة. Donc paquet تاع الكاطو رحيتو. عندي هنايا la fraise قطعتها رقيقه ودرت لها زوج مغارف سكر وخليتها دوك تطلق شوية معاها. على بالكم فريزه تطلق الماء. Bien sûr les coupes دياولي و batteur. الحاجة الاولى واش نديرو؟ نسحقوا ال batteur. الحاجة الاولى نحطوا les liquides ديالنا. نفتح انا la crème fraîche راهي باردة. انا نستعمل هادي toujours، تحبوا تستعملوا واحدة اخرى دبروا ريسانكم. انا نستعمل هادي تطلع شابه كما يقولوا، مليحة، d'une bonne qualité، وزيد زيادة c'est la moins chère كي نولو نشوفو sur le marché. اليوم هذيك تاع les boîtes en carton قد هديه la quantité صبتها 18,000، سما قريب le double تاع le prix تاع هديه. هديه دير 10,000، كانت 8000، مع كل حاجة طلعت ولات دير 10,000. Donc نحطو le tout على ضربه ومن بعد نبداو نطلعو. فهمتوا علاش حبيت نوري لكم هاد الوصفه؟ Parce que في رمضان ان شاء الله ولا كتب ربي ولا كنا من حيين، رمضان toujours عندنا شحال من حاجة نديروها. Donc ماذا بينا حاجة اللي تسلكنا، تحلية كيما هادي في رمضان تجي magnifique. نفرغوا les deux boîtes تاع الياغورت تاعنا هكذا، ما نخلو والو، مع la crème fraîche. قلت لكم كلش راهو بارد، كل حاجة جبتها من الفريجيدير هكذا. Voilà voilà، نزيد نكيل، نجيب برك كاس نتاع la poudre chantilly، وراني موجده الحليب باش en cas ما تدوبليش la chantilly تاعي تكون خشينه، des fois نزيد غير شوية حليب. نحطها هكذا، نزيد نفرخها. Voilà، donc واش درنا هنايا؟ درنا كاس تاع شانتيي صغير ماشي كبير نتاع 150 هذا. D'accord، درنا deux boîtes de yaourt، ديروا اللي حبيتو، انا درت Tarteez fraise. درنا une boîte تاع crème fraîche، d'accord، une boîte تاع crème fraîche. واش درنا تاني؟ La poudre chantilly، la crème fraîche، deux boîtes de yaourt. ودوكا نزيدو la pâte d'arôme تاعنا، قيس une petite cuillère. انا كون مازال ما تقبتهاش حنسيربي directement. Voilà، قيس une petite cuillère هكذا. ودوكا نطلعو le tout مع بعض. شفتوا شحال سهلة؟ دوكا نبدا نطلع كل حاجة مع بعضها ونعاودو نتلاقاو. هاي ليك la crème ديالي، شوفوا كيفاش تشد روحها، ما تقلبوا ال bol ما تبوجيش. حبيت برك نقول لكم حاجة، la crème ديالكم تشوفوها باللي عقدت، c'est bon، بصح قعدوا تضربوا فيها، parce que d'un côté راكم تطلعوا في la crème fraîche et d'un autre côté راكم تطلعوا في la chantilly تاعكم. Donc قعدوا تضربوا فيها، parce que علاش؟ مع الاول تجيكم foncée حتى تشوفوها claire. Donc مده تاع التضرب تاعها واحد 10 minutes، parce que علاه؟ قد ما تضربوها قد ما تزيد لكم la crème. D'accord، تولي لكم زاكية. دوك نجو لل dressage، نعمر la poche ديالي. انا خيرت هادي، نتوما خدموا la poche اللي حبيتو. تحبوا تخدموا sans poche، تخدموا à la cuillère، خدموا، mais comme elle est vraiment épaisse la crème، je préfère تخدموا ب la poche à douille، d'accord؟ باش تجيكم خدمة نقيه. نخدموا نعمروها. شوفوا، نوري لكم la crème كيفاش جات. شوفوا، شفتوا؟ ما طيحش. كي تولي لكم à ce point هي اللي تروها في la poche à douille ونتلاقاو. نجو هنايا، انا j'ai choisi هاد les verres، خيروا les verrines اللي حبيتو، c'est normal. نحكموهم. الحاجة الاولى، puisque حنايا عندنا la fraise لهنا طلقت الماء، donc حنا واش حنديرو comme première couche؟ automatiquement نديرو الكاطو. نديرو une cuillère هكذا في كل كاس هكذا، dans chaque verre نديرو مغرف هكذا، تكفي. سقموهم هكذا، voilà. donc la première couche رانا دايرين الكاطو هكا، une petite couche ماشي كبيره. نجو دوكا نحطو la fraise، bien sûr نعاودو نخلطوها مليح باش كي نرفدو le jus et la fraise، d'accord؟ هكا ندير une cuillère تانيك هكذا في chaque verrine، ندير une cuillère باش علاش؟ هذاك le jus يشربوه لي ال gâteau، parce que ال gâteau رانا ما شمخناه ما rien du tout. نزيد لهنا une cuillère. سما هادي دير لكم plusieurs verrines. انا من بعد ولا قعدت لي ندير une autre، bien sûr. donc هادية c'est la deuxième couche اللي رانا درناها هكا فوق le gâteau. نجو دوكا la crème ديالنا ونعمرو une couche. راني دقت la crème، la crème تاعنا ما تجيش حلوه، تجي هايله. نهبط نعمر la couche تاع la crème تاعي هكذا، d'accord؟ انا c'est gênant pour moi de travailler avec le support هكذا. ونعاود la même opération اللي درتها من قبل، نعاود نديرها دوكا. هامليك les verrines ديالي، نعاود la même chose، ندير une couche نتاع الكاطو. نبدا منين؟ نبدا نحطو مع الطرف منا هكذا. علاش؟ باش يبان لنا في la déco هكا. انا يجينيني le support، sinon نخدم à l'aise. ومن بعد ندخلوه هكذا au milieu باش علاش؟ باش يبان لنا. نبدا منين؟ نبدا نحطو مع الطرف منا هكذا. علاش؟ باش يبان لنا في la déco هكا. انا يجينيني le support، sinon نخدم à l'aise. ومن بعد ندخلوه هكذا au milieu باش علاش؟ باش يبان لنا. شوفوا les couches راهم يبانوا. نعاود نوري لكم هكذا. نبداو مع les côtés، نحطو في الكاطو تاعنا هكذا هكذا، ومن بعد نسقموه، ومن بعد نسقموه. donc نعاود encore وحده قدامكم، شوفوا باش les couches يجونا باينين، puisque عندنا assez de crème. donc نخدمو الكاطو في غرضنا. نجو هكذا هكذا sur le côté. جات بنتي من l'école اللي سمعتوها صونات دوكا. هكذا نزيدو هاد les deux. فرحت كي شافت les verrines، عندي بزاف ما درت لهمش un dessert، فنينت. رانا نخدمو في هاد le dessert. ونقول لكم مازال كاين، ندير لكم tiramisu fraise اللي تصيبوه، درتو déjà في le groupe، tiramisu fraise اللي تصيبوه في رمضان، ونديرو ensemble تاني الجوزية. بلا ما نساو بلي راني ندير معكم اطباق راني نحطهم، mais ce qui est malheureux c'est que التفاعل راهو بزاف قليل. علاش ما نحبش نحط دائما une vidéo؟ راهم عندي des vidéos مسجلين، mais je me dis خلي تطلع شوية هذيك la vidéo يشوفوها باش يسمى تتمكنوا تشوفوها كامل، ومن بعد نزيدو une autre. mais malheureusement. التفاعل راهو قليل، mais معليش. انا المهم شوفوا وحده زوج تستفاد، تدي une idée، الدنيا وما فيها. هكذا نكملوا الكاطو تاعنا، ما عندنا ما نديرو به كي نخلوه، d'accord. Toujours هزو هكذا les verres ديالكم. نجو دوكا la couche تاع la fraise، on va faire la même chose. نبداو مع الطرف باش تبان الفريزه، باش كي نرفدو le verre تاعنا يجي يعجب، ومن بعد نزيدو le milieu. هكذا نحطو مع الطرف هكا، نسيو نحاولوا ما نطاشيوش كما يقولوا le verre، نحطو مع الطرف باش يبانوا les morceaux de fraise تاعنا هكذا. ومن بعد ال milieu même ما نحطوش معليش، parce que رانا دايرين déjà une première couche مليحه، لاباس بها هكذا. ومن بعد ولا بقات نزيدو ال milieu، لا ما بقاتش c'est pas la peine، هكذا تكفي puisque عندنا la crème. نكمل انا نحط parce que يجيني ni support ونتلاقاو. شوفوا كملت la fraise هذيك، قلت لكم فت في les côtés، d'accord، كيما راكم تشوفوا. ومن بعد كملت هذاك le jus حطيته من الداخل. دوكا هاي ليك la crème ديالنا، نكمل نديكوري les verrines ديالي، d'accord. نستناو نشوف لي راهي تبان، voilà. نكمل هكا نديكوري mes verrines، نعمرهم d'abord ومن بعد نديرو la déco. نتلاقاو. شوفوا هكذا كون بقات لي la crème، دوك انايا ندير des rosaces، d'accord. ندير des rosaces ونتلاقاو تشوفوا الشكل النهائي تاع les verrines. تقدروا تزيدوا تعمروا d'autres verrines، انا هادو ما يكفوني. هاملك les verrines تاعنا، شوفوا كيفاش جاو. انا ديكوريتهم هكذا، درت des fraises منا، شوفوا هكذا. نتوما vous décorez كيما تحبوا. شوفوا كيفاش جاو les couches باينين. نتمنى يعجبوكم، نتمنى تجربوها. هاد الكريمة هايلة، تقدروا ديروها autrement، انا راني درتها لكم هكذا، mais نتوما تقدروا ديروها بشكل اخر. هاي ليك، شوفوا شحال جاو شابين، جاو طبقات باينين. نتمنى تجربوها وتعجبكم. شوفوا هكا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. شفتوا c'est une recette trop facile، trop rapide aussi، ب des ingrédients اللي تصيبوهم قدامكم. كما يقولوا تستغلوا فرصة الفريزه، كاينه الفريزه، تحبوا ما ديروش la fraise carrément، ديروا زبيب، ديروا une crème vanille، نديروا d'autres ان شاء الله، d'autres idées، d'accord. نديروا d'autres idées. سامحوني على ال bruit، قلت لكم انا كي نجي نفيلمي الدراري كاع يخرجوا. هكا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيو مع احبابكم، مع ناسكم. Aimez la vidéo، خلوا لي تعليقات، كاش حاجة تحتاجوها راني هنا في les groupes فيسبوك لمه العائلة تبسم يروح السم، ou bien recette économique rapide، ولا القلب اللوز العاصمي. اي حاجة تحتاجوها تلقاوني تماك. تلقاوني aussi sur Cuisine ليلى زيان، ma page فيسبوك، sinon sur انستغرام ولا تيك توك Cuisine ليلى زيان. نقول لكم هكا صحة فطوركم ولا صحة قهوة.